دلوقتي اوعى تتكلم اوعى سامح باشا انا اسف ان انا جيت يعني من غير ميعاد لو سمحت ايتن هانم معقوله سامح باشا اللي عمل فيكي كده انت عايز ايه انا في الحقيقه ما كنتش جاي لك بس انا كنت جاي والظروف خدمتني في الحاجة اللي أنا عاوزها. أنت عايز مني إيه؟ عايز أحكي لك عن حاجة بسيطة بس كده مش هطول عليكي. أنا زي النهاردة من 20 سنة دخلت السجن. كنت كل يوم بقول يا ترى عبد الله هتخرج ولا لأ. ولما خرجت وقضيت ال 20 سنة كنت بدور على اللي حدفوني في السجن وغدروا بيا. كنت عايز ادوقهم نفس العذاب اللي انا اتعذبته في السجن، لا مش هقتلهم لا، لان القتل اهون من عذاب السجن. مش فاهمه حاجه. ياه ده واضح ان سامح باشا ده عصبي قوي، وسبحان الله كل الظروف والادله بتقول ان سامح كان عاوز يقتلك. انت مجنون؟ مش مجنون ولا كنت في يوم مجنون. انا اعقل واحد النهارده ايتن نفسي اشوف امك زينب وابص في عينيها لما تعرف ان بنتها ماتت مقتوله. يا جمال عاوزك تشوف لي 3-4 شهود يشهدوا على اي حاجه. ايوه اللي هم عايزينه. سلام. ايه اخبار بنتك اللي جوزها كان عاوز يقتلها؟ خساره. شفت يا زينب؟ شفت المال الحرام؟ المال الحرام بيخش على صاحبه برجل شمال بياخد الحلال معاه. شفتي؟ بناتك راحوا منك. بناتك. واحدة اتجوزها وخلي بيها وضحك عليها وسابها. والتانية كان هيقتلها. تقصد ايتن؟ صعبان عليا قوي. فاكر يا عبد الله؟ فاكر ايه؟ فاكر اللي كان بيني وبينك يا عبد الله؟ أعوذ بالله. إيه بتقولي الكلام ده؟ ده حتى حرام. وبعدين خلاص حد يسمعك يا زينب بيقول لبناتك يبقى شكلك وحش أكتر ما هو شكلك وحش قدام نفسك. أنا عن نفسي نسيت. نسيت إيه؟ انسي بقى. الله. إيه يا زينب؟ ولا حنيتي الأيام زمان؟ لا. أنا عايزة أفكرك إن كل حاجة في الدنيا ولها ديول. طبعًا. كل حاجة ليها ديول زي التعابين. فاكر زمان يا عبد الله لما عرفتك سودت عليا عشتي ومررتها؟ كنت فاكرك هتعيشني حياة تانية اللي كنت بحلم بيها، مع ان انت كنت اسخن من عبد العزيز ومش احسن منه في اي حاجة، بس خيالي المريض هو اللي صورني انك هتقب بيا في وش الدنيا ونعيش. طمعك هو اللي خلاك تفكري انك تقب على وش الدنيا. بس اللي بيني وبينك ما عداش كده. اللي بيني وبينك كان له نتيجه ومحدش عرف عنها حاجه. وانت تخليت عني. حرام عليك ما تظلمنيش. مره سالتني انا ايه اللي خلاني اشهد زور عليك واقف مع سمير ضدك واتخلى عنك. نداله يا زينب. زي دي الكلب عمره ما بيتعدل. لا
في سبب تاني عايزك تعرفه. انا كل اللي عاوز اعرفه دلوقتي وبفكر فيه سجنك. سجنك اللي مستنيك يا زينب وحاطط معاك تمن غالي فيه. بس انا حابه انك تعرفه. ايه هو؟ ايتن. اشمعنى؟ ايتن بنتك يا عبد الله. انت تاني حلوه. حلوه واحلى اخواتها. انت مش شايف الشبه بينك وبينها؟ بس ربنا عامي قلبك وعينك. فيلم حلو قوي، اتفرج عليه قبل ما انام. وايه تاني؟ انتقام الزمن كان اكبر مني ومنك. زمن تأمننا يا عبد الله. كل حاجه راحت. العمر راح والفلوس راحت والسمعه راحت. ايتن بنتك يا عبد الله كدابه. طلعت بعد العمر ده كله من السجن عشان تقتلها بايديك دول. اوعي، ايتن مش بنتي. دي الحاجه الوحيده اللي انا صدقت فيها. ايتن بنتك. فاكر لما جيت لك وقلت لك عايزه اتطلق من عبد العزيز ومش قادر اعيش معاه ووفي وعدك وتجوزني؟ عملت ايه؟ اتخليت عني؟ قلت لي لا، ظروفي الماديه وحشه وما اقدرش اتجوزك يا زينب. اتخليت عني، لجأت لسمير. سمير صاحبك اللي انت قلت له انا مستحيل اتجوزه. قال لي هو عبد الله مهم بالنسبه لك، بس انت اخترتي غلط يا زينب. عبد الله عمره ما هيبقى حاجه، طول عمره هيبقى تحت وعمره ما هيبقى فوق. وان هو اللي عنده الحل عشان نعيش فوق انا وهو، وعشان اخلص منك ومن تهديداتك ليا. كنت عايزه اي حاجه انتقم منك بيها على اللي عملته معايا. ضيعت عمري، انا ضيعت عمري بجري ورا الفلوس، وانت ضيعت عمرك بتخدع في الناس. كل واحد فينا بقى عمره رخيص يا عبد الله. كدابه كدابه يا زينب. عايز مش بنتي. ايتن بنتك. زينب قولي بتكذبي. ايتن عمرها ما كانت بنتي. ايتن مش بنتي. بنتك يا عبد الله. ايتن بنتك. انت السبب في كل حاجه وحشه حصلت لي في حياتي. انت السبب. يا ريتني ما كنت شفتك ولا عرفتك، كنت زماني عايشه وراضيه. طلعت يا عبد الله بعد العمر ده كله عشان تقتل ايتن بنتك بايديك. انتقام الزمن يا عبد الله، انتقام الزمن مني ومنك.